Ça y est, arrête. Maman, s'il te plaît, laisse-nous jeûner. Amira, toi, est-ce que tu as envie de jeûner? Bah d'abord fais ta course et après... Arrête, pause. What? Mais après elle va tout ranger, vous allez tout manger, après moi je vais faire... Non, on va te laisser. J'ai confiance en vous, adios. C'est facile. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم غايه لاباس؟ انا صافا الحمد لله. دونك كيما شفتوا معايا راه الصباح ووجدت المسمن ولاتاي لولادي باسكو مازالوا صغار ومازال ما يصوموش. دونك هنايا البنات كيما راكم تشوفوا راني درت لكم فيديو باش نوري لكم كيفاه نورغانيزي لا جورني، كيفاه نورغانيزي روحي باش نطيب فوالا تو سامبلومون. دونك هنايا البنات كيما راكم تشوفوا راني فورت البطاطا باش ندير المعقوده، ومن فورت زيت خليت تاني لي بريك لا فارس تاع لي بريك. دونك هنا كيما راكم تشوفوا البنات كيما قلت لكم فوالا راني خليت تاني اون ميم طون لي فورت المعقوده فورت تاني لا فارس تاع لي بريك فوالا. دونك وهنايا البنات كي درت لا فارس تاع لي بريك قلحت تاني شويه لواحد لي صالي اللي غادي نديرهم ونبارطاجيهم معاكم. دونك فوالا كي نقلي شي حاجه وباغي ندير منها زوج انواع ولا اشكال واحد اخرين، دونك نزيد وندير او ميم طون. وهنا كيما راكم تشوفوا سي اون فارس بلو طون. هاد لا فارس هي ولا فارس تاع الكفته غادي نديرهم لواحد لي صالي اللي غادي نبارطاجيهم معاكم فوالا. دونك كيما راكم تشوفوا وجدت كلشي قدامي فوالا كاع لي فارس اللي نسحقهم ومن بعد نبدا ندير حاجه بحاجه. انا هكا اللي نورغانيزي روحي وكل واحد كي يدير كيما يبغي. دونك هنايا البنات بارطاجيت معاكم لا فارس تاع المعقوده عند ماما، بصح قلت علاه لا نعاود نبارطاجيها معاكم باسكو هنايا زدت فيها لو فرomage بورسيون. دونك كيما راكم تشوفوا انا درت البطاطا وزدت لا بوري و باش ما تتفتتليش كيما قلت لكم لا بغيتو ما تتفتت لكمش ديروا البطاطا المطربه، انا ما لقيتهاش. دونك وهنايا درت المعنوس وحبه بيض وزوج كيري ودرت لي زيبيس فوالا، وحكيت توم بيان سور، حكيت زوج سنانيف تاع توم فوالا. هذه هي. دونك هنايا البنات انا شا غادي ندير، غادي ناكرازي هاد لي بوم دو تير مع هاد لي زانغريديون وندير دي بولات كو جو في لي غادي نديرهم في الفرينه، نمرمدهم في الفرينه ونقليهم. هنا البنات غادي نبارطاجي معاكم هاد المعقوده غادي نديرها فارسي تاني بالفرماج بورسيون. وهنا حبوباتي سمحوا لي بغيت نرسل غير ان بوتي ميساج لهاد لو كوبل بيان سور اللي راه يدير لي ديسلايك. يا اختي نوضي طيبي راجلك، ما تخليش هكا يقعد يشوف لي فيديو يعاير فيك، ديري القلب ديري كيفي نوضي جي ياك راني كلشي عطيته لك لي غوسيت كلشي نقلي وديري اوليو تقعدي ديري غير ديسلايك. دونك فوالا ها هي لا فارس تاع المعقوده، ها هي كيما راكم تشوفوا البنات. دونك كيما قلت لكم كرازيتها بلا فورشيت، كرازيت كاع هذوك لي زانغريديون بلا فورشيت، وها هي الفرينه حطيتها قدامي، وها هما لي مورسو دو فرomage دو اون بورسيون اللي حطيتهم تاني قطعت وحطيتهم ا كوتي. بيان سور نتوما تقدروا ديروا فرماج واحد اخر اللي يبغي فرomage دو شيفر يقد يديره، اللي يبغي فوالا ديروا الفرماج اللي عندكم واللي بغيتو. دونك فوالا هذه هي الطريقه كما راكم تشوفوا البنات. جي بري
هذيك لا فارس تاع البوم دو تير، درت فيها فرomاج بورسيون وبلحتها، ومن بعد فوالا مرمتها بالفرينه. وقليتها في الزيت هذا اللي حميته. فوالا تو سامبلومون. فوالا تبعوا هذه الطريقه البنات وصدقوني غادي تخرج لكم كيما قلت لكم. لا عندكم البطاطا هذيك الحمراء مطربه، سي با لا بين ديروا لا بوري، ولا ما عندكمش عندكم هذيك البطاطا البيضاء اللي تفتت بالخف كيما انا اللي عندي، ديروا لا بوري باش تشد لكم. وها هي المعقوده تاعي مورا اللي قليتها البنات. شوفوا كي خرجت شابه وبنينه، و فوالا تقدوا كاع. فوالا كيما راكم تشوفوا البنات غادي نحلها في الوسط. فوالا ديروا هاد لا ميثود البنات وما غاديش تندموا، تخرج لكم شابه بزاف. و هاد المعقوده انا شفتهم في مدينه جديده، وهي مدينه جديده ولا لي ريستورون يبيعوها في وهران، يديروها في يبيعوها كوم دي ساندويتش. فوالا وهنا البنات كيما راكم تشوفوا كيما شفتوا في ليماج لي صالي. غادي نوريكم واحد لا غوسيت تاع لي صالي سهلين مهلين. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هنايا غادي نبريباري لا بات تاع هادوك لي صالي. هنايا درت 2.5 كيس تاع فرينه، نص الكاس اللي عبرت به الفرينه غادي نعبر به لي زوتر انغريديون، ودرت نص كاس زيت ونص كاس محامي والملح ومغرف صغيره تاع خماره وشويه سكر. ومن بعد غير لموها البنات ما تعجنوهاش، غير لموها بيديكم وديروها هكا في الساك دو كونجيلاسيون كيما راكم تشوفوا، خلوها سور لو كوتي. وكيما راكم تشوفوا البنات هذا هو المول اللي غادي ندير فيها لاباط. دونك هنايا باش نفارسي لاباط تاعي قبضت 2 حبات بيض، وغادي نزيد عليهم واحد كاس قل باسكو انا عندي غادي نعبر بكاس كبير. دوك غادي ندير ابوبري 2 كيسان تاع حليب. فوالا دونك 2 حبات بيض و2 كيسان تاع حليب. انا هنا البنات ما غادي نزيد لا ملح لا والو، باسكو في هذوك في لافارس تاع الكفته اللي وريتها لكم قبيل ولا فارس تاع لو طون درت الملح. دونك سا سيغ ريان نعاود نزيد الملح في هاد الخليط تاع الحليب والبيض، و اون بليس تاني درت الملح في لاباط. دونك سا سيغ ريان ك نعاود نزيد هنايا الملح. دونك البنات هاد لي صالي انا غادي نديرهم. دونك اللي غادي نتعشوا به اليوم نتعشوا، و لو ريست غادي ندير 2 باغ 2 في دي ساك دو كونجيلاسيون ونخليه في الكونجيلاتور. وصدقوني ما يخسر ما والو، او كونترير كي تخرجوها من الكونجيلاتور تخرج لكم تحسبوا هذا وين درتوها. فوالا كما كتشوفوا ها هي لاباط. شوفوا البنات ما غادي لا نورقها لا والو، غير بيدي كيما هكا. فوالا غادي نشكلها فوالا غير باليد. انا غادي نسيي ما نديرهاش غليظه بزاف باسكو راني درت الخماره راني قلت لكم بلي درت مغرف صغيره تاع خماره تاع العجين. دونك فوالا ها هي دي. شوفوا سي اون بات فاسيل، ها هي مانيابل.
دونك البنات النص غادي نديره بلا فارس تاع لو طون والنص الاخر غادي نديره لا فارس تاع الكفته. دونك هنا كيما راكم تشوفوا البنات درت ان بتي مورسو تاع لو فرomage بورسيون، وهنا زدت هاد لا فارس. هاد لا فارس البنات راه فيها غير البصله اللي مقليه مع لو طون. فوالا، وهنايا فوالا غادي ندير هذاك الحليب اللي ضربته مع البيض. ومن الفوق حبوباتي غادي ندير لها فرomage بورسيون. سمحوا لي، ماشي فرomage بورسيون، فرomage غابي. فوالا. دونك انا غادي نكمل البنات ومن بعد نوري لكم الطيابه تاعها. دونك هذه هي كيما راكم تشوفوا البنات، راهي هنايا راهي حاميه بزاف. راني غير كي خرجتها من لو فور، شوفوا كي جات محمره ولا بات تجي فين. دونك راني قلت لكم ما تخافوش، رقوا لا بات باش ما تجيكمش غليظه. شوفوا البنات كي جات هنا راهي حاميه بزاف البنات. غادي نسي كيما كنت تشوفوا راني نحل لكم فيها والدخان راه يخرج منها ولا لا شالور. هنايا البنات كيما راكم تشوفوا هادو هما لي بريك. فوالا انا وجدت بزاف باغي غادي نطيبهم في لو فور، ما غاديش نقليهم. كاينه وحده قالت لي كيفاه ديري باش ديري لهم الزيت زيتون. فوالا راني وريتك اختي. فوالا غير ندير فوقهم هكا من الفوق زيت زيتون ونمسح بيدي. ما تنسيش باش ديري لو بابي كويسون من تحت. فوالا دونك باغي هادو تاني غادي نطيبهم في لو فور، واللي يبقى نديره في الكونجيلاتور. ومن بعد كي نبغي نعاود نخرجهم يا الكونجيلاتور يا لو فريغو، سا ديبون. مي جو بونس هاد لي بريك غادي نديرهم غير في لو فريغو. وكي نبغي نعاود نديرهم الغدوه لو لوندومان ما يا با سوسي، نعاود نديرهم غير في هاد لو بابي كويسون، ما نزيد لهمش الزيت ونحمي. وصدقوني يخرجوا لكم مقروشين وفوالا. ها هما البنات كيما راكم تشوفوا، ها هما لي بريك تاعنا خرجوا يتقروشوا كيما قلت لكم. فوالا وشوفوا عادك ما درتش زعما ما قليتهمش في الزيت، وشوفوا كيفاه راهم يبانوا مزيتين. دونك ايماجيني ديروهم في الزيت سي كاتاستروف. هنا حبوباتي راني فطرت ولادي وجا وقت لو غوتي. دونك درت لهم خرجوا في لا تيراس، طحت لهم كلكو فروي ودرت لهم فوقهم شوكولا. وفوالا هذا هو لو غوتي تاع ولادي. جيسبر البنات لا فيديو كانت خفيفه ظريفه على قلبكم. ما تنسوش دو فوز ابوني لا راكم جدد، دو بارطاجي افيك فوز امي، دو لايكي بيان سور لا عجبتكم لا فيديو. ونقول لكم قارعوني في نوتر فيديو بيان سور. بيزو باي باي.